طش بطاء مفتوحة وشين مشددة قليل، وتصغيرها طشيشة وهي قليل القليل. وطشونا بالمعنى نفسه، وقد تكون لمسايرة الصبيان. وهناك من ينطقها طشيشة عن صغير الحجم أيضا، فيقولون فلان طشيش، والظريف أيضا قريب منها. ومن هنا قالوا عروس ظريفة بمعنى صغيرة، وهي لغة طرابلسية قديمة. ومتى كان الشيء قليلا صغيرا طشيش أو طشة قالوا دوبنش، وهي في معنى الكلمة المصرية يدوب بمعنى بالكاد يكفي. ومتى كان الشيء متناهيا في الصغر عبروا عنه بمهناكش، ومنها قالوا طاولة صغيرة مهناكش، دوبنش تقعمز وليد صغير، أي أن الطاولة صغيرة جدا بالكاد تكفي لجلوس طفل صغير. وكذلك الغداء طشة دوبنش يسد نفر واحد. وتستعمل طشة لقبا لقصير القامة، وهو استعمال قريب من العربية، ففي الفصحى رجل طشة بكسر الطاء أي ضعيف. وقصير القامة إذا كان بدينا قالوا في وصفه كورطة. والطش حكاية صوت الزيت المغلي متى خالطه الماء. وعطك ما يطشك دعاء نسائي، وعطك بمعنى أعطاك، كما عطني بمعنى أعطاني، وعطه أعطاه، وهي كثيرة في الدعاء. وفي الفصحى الطش المطر الضعيف، وقيل أول المطر الرش ثم الطش. وفي معنى طش شوية، ومن تصاريفها شوي، فقالوا حط شوي زيت أي ضع قليلا من الزيت، وجيب معك شوي خضرة أي أحضر قليلا من الخضار. وقالوا في الصغير محنطش.